يا مرحبا، زارتنا البركه. قدش عندك من روحت؟ عندي جمعتين هكاك. وعليه على ما تكلمش؟ والله جيت بزربه الجاي، عرفتها لقيت ticket مش غاليه، قلت هي نروح نطلع على العزوز. توا وقيت نصيبي من الغنائم، زعما مازال فيه ما يتقرمش. والله عجبتني البلاد لهنا، حياتي الاجتماعية خير من اوروبا راهو بألف مرة. زعما قدش يلبس ساقيه؟ لحظة برك نحط سبادريه باش نلبس سبادريه ونقيس، ان شاء الله يطلع يلبس 42. لهنا العائلة والاصحاب والطقس نتاعنا وحده برجولية. تشبيه يحكي لي على العائلة، انا كاره روحي خلي العائلة. قداش تلبس ساقيك او الصحيح؟ ريت المتغرب يستوحش راهو في الغربة، يولي حساس كيما الطفل الصغير، تلقاه مستحق يروح للبلاد يلقى شكون يطبطب عليه. هاني باش نطبطب عليك، لحظة برك. يا اخي سبيرلي صغير عليك. ليه قدي بالضبط؟ علاش؟ يبان صغير. ليه 45 قدي بالضبط. خسارة ضربت على العارضة هذه، برد اخوي يدور على السروال. برجولية شخت عليه السروال، عجبني، عز عليا على الاخر. هاي خويا، ما والله خذيت عليها قرض بالشريط هاللبسه هذه، نقعد نخلص فيها بالسياسة. العباد تعبة في تونس، تعرف صعبة العيشة وغليت. ليه البلاد قاعدة تتحسن حسب ما نشوف، خير من قبل راه. تشبيه يحكي لي على التحسن. هاي خلينا نمشي تو باش نخرج مع العائلة. ريق لا من بعد هاي. لا 20,000 ولا باكو فاوح، أسقط منك مرة عيني يا جيعان اللي ما تحبش تعاون ولاد حومتك. عو. عو.